غادي ندوزو الترونسبور à travers les membranes biologiques. عندنا plusieurs classifications existent pour différencier les différents modes de transport à travers les membranes biologiques. عندنا بزاف د classification اللي ممكن نعرفو بها الفرق بين les modes ديال transport في les membranes biologiques. عندنا première classification كنحددو بها واش transport passif ou actif. Transport passif كيكون عندنا le mouvement d'une substance en direction de potentiel électrochimique faible et énergétiquement favorable. يعني كيكون عندنا الموفمون في نفس الديريكسيون ديال الالكترون ديال البوتنسيال الكتروشيميك، يعني من البلاصه اللي فيها من البوتنسيال الكتروشيميك élevé البوتنسيال الكتروشيميك فيبل énergétiquement favorable، يعني ما كيحتاجش لينيرجي باش يتحقق. اما في الترونسبور اكتيف عندنا لو موفمون دو سوليتي فيغ ان بوتنسيال الكتروشيميك élevé، يعني كيكون في الديريكسيون اوبوزي ديال البوتنسيال الكتروشيميك، يعني كيمشي لينا من الالكتروشيميك من البوتنسيال الكتروشيميك فيبل للالفي، وكيكون عندنا نيسيسيت ان ابورت énergétique، يعني كيحتاج لينيرجي باش يوقع. دوزيام كلاسيفيكاسيون كنشوفو واش عندنا ترونسبور بريمير ولا ترونسبور سكوندير. Transport primaire déplace les solétiques contre leur gradient électrochimique. On utilise l'énergie métabolique. يعني هنايا كنهضروا على ترونسبور بريمير كيكون حتى هو اكتيف حيتاش كيمشي كونتر الغراديان الكتروشيميك وكيحتاج لينيرجي ميتابوليك باش يتحقق. اما ترونسبور سكوندير ايتان ترونسبور اكتيف حتى هو كيكون اكتيف كي نوتيليز با ديريكتومون لينيرجي ميتابوليك، يعني ما كيستعملش هاد لينيرجي ميتابوليك ديريكتومون mais utilise la concentration d'ion H+ créée et maintient par un transport primaire actif. يعني فاش ترونسبور بريمير كيدير فاش كيوقع الترونسبور بريمير كينتج واحد لينيرجي اللي كتنتج على واحد الكونسونطراسيون ديال لي بروتون H ديال لي زيون H+ لي بروتون H+. هاد لينيرجي اللي كتنتج في هاد الكونسونطراسيون هي اللي كيستعملها لو ترونسبور سكوندير باش يتحقق حتى هو. ندوزو للتروازيام كلاسيفيكاسيون. La classification se base sur la nature de la protéine impliquée dans le transport. يعني كيتبازا لينا على لا ناتور ديال لي بروتين اللي استعملوا في هذا الترونسبور، يعني واش بومب ولا كانال ولا لي ترونسبورتور كارير. غنشوفو دابا لي بومب dessinent des mécanismes actifs utilisent l'énergie redox chimique ou lumineuse، يعني تكون فيها هي تكون اكتيف وكتستعمل l'énergie redox chimique ou lumineuse pour transporter des solutés contre leur gradient. قلنا active يعني كتكون contre le gradient de concentration. La vitesse de transport كيكون toujours قل من دي سنتيم دو سوليتي par seconde. بالنسبة لي كانو ايونيك sont impliqués dans les transports passifs، يعني في لي كانو ايونيك كيكون transport passif ماشي actif et le transporte les ions à vitesse égale plusieurs ions par seconde. بالنسبة لي transporteurs carrières regroupe une large collection de protéines appliquées dans le transport des solutés. Elle intervient aussi bien dans le transport passif et actif، يعني عندنا لي بومب كيكون عندنا transport actif، في لي كانون كيكون عندنا passif، اما في لي transporteurs carrières ممكن يكون passif وممكن يكون actif. Contrairement aux les canons et ne représentent aucune cavité remplie d'eau. واحد الاشاره بالنسبه لي كانوا كيكونوا عامرين بلو وهادشي كيسهل عليهم الترونسبور ديال لي زيون. اما بالنسبه لي ترونسبورتور كارير ما كتكونش فيهم هاد لا كافيتي رومبلي بلو، يعني ما كتكونش فيهم لو باش اللي ممكن يسهل عليهم النقل ديال لي زيون.
quatrième classification, عندنا la dernière manière de différencier entre les transporteurs membranaires résident dans leur propriété de transporter un ou plusieurs solides. يعني هاد المرة غادي نشوفو واش هاد لي ترونسبورتور كي يترونسبورتيو لينا سوليتي واحد ولا بزاف لي سونيت ديال لي سوليتي في نفس الوقيته. عندنا اول سيستيم هو دي سيستيم اونيبور où le transport déplace un seul solité à la fois. يعني فهاد لي سيستيم اونيبور ترانسبورتور كيهز لينا كيديبلاسي لينا سوليتي واحد كل مره. اما في سيستيم سيمبور كيكون عندنا او دو سوليتي au moins sont déplacés dans le même sens. يعني هاد لي سيستيم سيمبورت كيهز لينا على الاقل زوج ديال لي تينقل لينا على الاقل زوج لي سوليتي، يعني زوج للفوق ولكن في نفس لو سونس، يعني في نفس الاتجاه. اما في لو سيستيم انتيبور عندنا او deux solutés au moins sont transportés dans au moins un dans une direction opposée. يعني كيكون عندنا زوج لي سوليتي الفوق، يعني ممكن يكونوا زوج ثلاثة بحال هكا، ولكن على الاقل واحد من هذوك لي سوليتي كيمشي في ديريكسيون اوبوزي. مثلا يكون عندنا زوج الا كانوا زوج لي سوليتي بوحدهم كيكون واحد غادي في جهه والاخر في اتجاه معاكس. الا كانوا مثلا زوج كانوا اكثر من زوج على الاقل واحد من هذوك لي سوليتي خصو يمشي في ديريكسيون اوبوزي، يعني في ديريكسيون المعاكس للاخرين. عندنا هنايا واحد الشيما اللي فيها لي ديفيرون ميكانيزم دو ترونسبور دي سوليتي ا ترافيرس لي ممبران بيولوجيك. عندنا ترونسبور باسيف، عندنا ديفوزيون، عندنا لي بروتيين كانال، لي بروتيين ترونسبورتور اللي كيكون هنا دون لو سونس دو ديال الغاديان الكترون شيميك ديكرواسيون. وعندنا في ترونسبور اكتيف بريمير اللي كيكون عندنا كونتر الغاديان الكترون شيميك. عندنا مثلا لي بومب باغ اكزومبل اللي كيحتاج لينيرجي. كاين عندنا واحد فليش اللي كيبين لنا انه فهاد لي بومب كنحتاجو لينيرجي، يعني ترونسبور اكتيف ماشي بحال لي ترونسبور باسيف.